اهلا بيكم. في الفيديو اللي فات كنت كلمت حضراتكم على ازاي نقدر نعمل تصميم مقلمات يصلح لاقمشه التريكو. النهارده ان شاء الله هكلم حضراتكم على استخدام اي عنصر زخرفي او حتى كانت احدى رسومات الاطفال، وهنطبق بالفعل على رسمه من رسومات الاطفال اللي ممكن استخدمها في اني اعمل برضو تصميم لاقمشه التريكو. ارجوكم خليكم معايا، ما تروحوش بعيد عشان تشوفوا كل الخطوات وتشوفوا المعلومات اللي بنتكلم عليها بالتفصيل الخاصه ببرنامج فوتوشوب واللي ممكن تساعدني في تصميم اقمشه التريكو. اوعوا تنسوا تشتركوا في القناه عشان يوصلكم كل جديد، وتفعلوا زر الجرس عشان اليوتيوب يبعت لكم اشعارات بالفيديوهات الجديده، وتكونوا متابعين معانا كل ما هو جديد في المجال بتاعنا وفي مجال التصميم الجرافيكي بصفه عامه. ويلا بينا عشان نشوف الموضوع اللي هنتكلم عليه النهارده ايه. اهلا بكم مره تانية. تعالوا في الفيديو دوت نشوف حاجه كمان جديده ومختلفه خاصه بالفوتوشوب ونقدر نستعمله في تصميم التريكو. بعد ما كنا الفيديو اللي فات اتكلمنا عن اقمشه المعلمات، المرة دي هنتكلم عن الوحدات التكرارية أو العناصر اللي ممكن نرسمها الزخرفية حتى لو كانت بعض رسومات الأطفال. فهنشوف كده مع بعض. أول حاجة أنا عندي لو تصميم عندي زي التصميم اللي احنا شايفينه ده كده، التصميم دوت فيه بعض العناصر المتكررة بالطريقة دي. العناصر ديت طبعا أنا لو برضو ركزت فيها وأخدت الوحدة التكرارية اقدر برضو اكررها على طول المنسوج او احط التكرار بتاعي اللازم بالطريقه اللي احنا شايفينها. هنرجع تاني عند الملف اللي احنا اشتغلنا فيه الاولاني خالص ده، او نفتح حتى ملف تاني. خلونا نقفل ده، هنعمل كنترول ان وهنستخدم الاي 4. خد بالك احنا ما بنشتغلش على الكليب بورد عشان ما ياخدش مقاسات اخر حاجه انت عاملها كوبي. كرييت وهندوس على اديت، ومن اديت هدوس على فيل، ومن فيل هبتدي اعمل فيل ويز باترن. وبالباترن بتاعتي هختار الباترن العاديه اللي احنا كنا بنوزع عليها اللون بالابيض والاسود فقط، اللي هي الخيوط او حركه الغرز بتاعتنا فقط. هكبر كده، ولو انا دلوقتي عندي غرزه بشكل ما، الشكل المعين ده، فنقدر نستخدم البينت باكيت تول. زي ما قلت لحضراتكم قبل كده باكد على ان التوليرانس زيرو والانتي اليز انا مش ماكتفها، مستخدم الكونتيجس فقط هي اللي متكتفه معايا. هبتدي احط مثلا لون هنا كده، دي اول غرزه انا بدات بيها. عندي مجموعه غرز مثلا او غرزتين هنا كده المفروض انهم باللون الابيض، فخلينا نعمل غرزتين بس كده الاول، وهنعمل غرزتين تانيين هنا كده، ونعمل غرزتين هنا، وهنا طبعا الغرزتين دول هيقفلوا الغرزتين اللي هناك. يبقى طلع عندي الشكل بالطريقه دي، اصبح بالتبادل كده. طيب يبقى ده كده احتمال انه يكون شكل من الاشكال اللي انا عايز ارسمها. طيب تعالوا نكمل تاني نعمل شكل جديد. عملت 3 غرز بالطريقه دي، ممكن ازود كمان كده اصبحوا 5. خلينا نعملهم 6 في نفس الوقت. ابتدي اخد من هنا 3 4 5 6 ونقفلهم. طيب نقدر برضو نقفل من تحت هنا اذا حبينا. طبعا كل مرة انت بتعمل توزيع معينة كل ما الموضوع بيبقى مختلف وبيديك افكار كتير. 1 2 3 4 5 6. نعمل بس المقابل لدي كده، طلعت لي شكل مختلف زي ما احنا شايفين. طبعا نقدر نحط اشكال بقى بالكيفية اللي احنا عايزينها عشان في الاخير احنا نوصل للعناصر قدامنا هنا دي. طبعا ممكن اعمل شكل زي القلب دوت برضو بكل بساطه، صغر شويه وكبر شويه كده. لو عندنا رسمه القلب دي موجوده ممكن نحطها في الخلفيه ونشتغل عليها. تعالوا نشوف طريقه تانية. لو مثلا احنا رحنا هنا كده وكتبنا رسمه قلب زي ما احنا شايفين كده، وممكن اخد مثلا الرسمه دي، اعمل كليك يمين كوبي للايمج دي، هقف هنا وهبتدي اروح على ملف جديد كنترول ان. ادي الملف بتاعي، هحط فيه رسمه القلب اللي احنا عايزينه ده، هو القلب مرسوم عندي بالطريقه دي. وبعدين هعمل لاير جديده، واللاير ديت هعمل كنترول باك سبيس وهاخد فيل بالتاثير بتاعي. التاثير دوت انا لو عملته دلوقتي مثلا مالتي بلاي على سبيل المثال عشان اشوف بس احنا بنعمل ايه. دلوقتي انا محتاج اقف على اللاير دي واعمل سيلكت للون الاحمر فقط. انا كده عملت سيلكشن للون الاحمر. طيب لو وقفت هنا على اللاير اللي فوق هنخفي اللاير دي، ده اللاير اللي فيها الباترن بتاعتي، وبنفس الكيفيه اللي احنا عملناها المره اللي فاتت. هكبر كده زي ما عملنا في الفيديو السابق. هروح على الماجيك واند واستخدم النيو سيلكشن، ويكون عندي انتي اليز زيرو، والكونتيجس كمان مش متعلم عليها. هروح ادوس على الت، اروح استخدم مثلا ادوس على اللون الاسود اللي هنا ده. هلاحظ ان الاسود كله اتعلم، اصبح بس متعلم معايا المساحات اللي هي باللون الابيض. بنفس الكيفيه اروح على سيلكت واعمل جرو. لما عملت جرو المفروض انه دلوقتي بدا يملى لي المساحات اللي هي باللون الابيض دي، اللي هي مساحات الغرز او احجام الغرز بتاعتها. تعالى نعمل نيو فايل عشان تبقى في لاير جديده بالاول كده، وبعدين نعمل شيفت باك سبيس واقول له لوني هنا بلون الفور جراوند اللي هو اللون الاحمر، واعمل اوكي. وبعد كده نبتدي نصغر كنترول دي. زي ما احنا شايفين انا قدرت ارسم الشكل بتاعي خاص بالقلب. لكن راعي ان انت عندك مشكله دلوقتي، احنا لازم نرجع هنا تاني كده. شوف انا لازم اظبط
موضوع الغرز اللي موجود عندنا ده ازاي اظبطه. ارجع تاني على البينت باكت تول. احنا قلنا كل غرزة واخدة خط مزدوج مش لتحت والفوق، لا هم كلهم لفوق، يبقى لازم كلهم يجوا لفوق. يعني لو بدأنا بدي، دي المفروض تكون كده، هنا دي مثلا يكون ليها مقابل هنا، ولكن طبعا ما ينفعش يبقى مش كاملة، يعني لازم اكمل دي كده وقدامها ممكن اكمل دي بالطريقة. طيب دول خلصانين كده ودول خلصانين مفهمش مشكلة، لحد هنا كده انا ماشي كويس تمام. هنا هبتدي الاقي لا عندي مشكلة في المنطقة دي، هنا برضه نبص تاني بقى انا عندي برضه مشكلة هنا، نمشي بقى كده بنفس الكيفية. هنا في مشكلة اهي، بمر على كل الخيوط بتاعتي بحيث ان انا اتأكد انها ما فيهاش اي مشاكل خالص. طبعا احنا لفينا هنا، ده كده اصبح بقى فيه مشكلة دلوقتي، وهنا كمان اصبح في مشكلة، يبقى ده عايز يكمل كده، ده كده كامل مفيهوش اي مشاكل. هنا احنا لازم نكمل دوت اهو، كملنا. وممكن طبعا نشيل الجزء ده لما اروح هنا كده وبعدين ابدل اللون وبعدين اشيل الجزء الزيادة اللي هنا كده. المفروض انها ظبطت معايا. هنا برضو نرجع تاني عند ده، ندوس على اكس وبعدين نشوف لو احنا نقدر نكمل ده. خلاص كده ظبط معايا. هنا برضه نفس الموضوع، لو محتاج اظبط هنا كده. انا بحاول طبعا اوازن كل الخيوط اللي عندي بالغرز بتاعتنا عشان تبقى المسألة بالنسبة لنا مظبوطة، ما فيهاش أي مشكلة، تبقى كلها عبارة عن غرز كاملة متكاملة زي ما احنا شايفين بالطريقة دي. نكمل تاني، حاول أظبط كل الشغل بتاعي كده، مر عليه كله وأظبطه. هنا كمان بص مع بعض، هنا محتاجة، هنا كمان محتاجة مظبوطة، مفيهاش مشكلة. هنا ده مظبوط كده تمام، لكن هنا عايزة تكمل مظبوط يبقى لازم أكمل ده كمان. مكملين دول لازم يكملوا. هنا تمام، من هنا كمل ده، نكمل برضه بالكيفية. حاول أظبط كل الغرز اللي عندي بنفس الطريقة كده. احنا تقريبا ماشيين هنا بدون أي مشاكل. دي محتاجة تكمل، هنا ده محتاج يكمل. كل اللي محتاج يكمل ببتدي أبص عليه تاني، أراجعه وأعالج المسألة بتاعتي أو الشغل بتاعي عشان يطلع كل شغلنا مظبوط مفيهوش أي مشكلة. نصغر بقى كده في النهاية يطلع ده الشكل بتاعنا الخاص بالقلب. طبعا زي ما قلت لحضراتكم برضو بنفس الكيفية ممكن اعمل سيلكت على مساحة معينة وابتدي بعد كده اعمل لها تكرار مرة واحدة عشان ما اقعدش اتعب نفسي. كمان احنا ممكن نضيف عليه بعض الاضافات، يعني ممكن اضيف هنا بعض الاضافات الاخرى، يعني حتى لو انا استخدمت لون مثلا تاني اغمق كده، او ان انا استخدم لون مختلف وليكن كده، وبعدين جيت هنا وقلت انا هحط تأثير كده مثلا. وبرضو لو تلاحظوا حضراتكم انا بشتغل بنفس الاسلوب عشان يبقى الشغل بتاعي مظبوط، باين ان هو غرزة كاملة مش نص غرزة بس تعمل مشكلة بعد كده في التنفيذ. كده نكون عملنا يعني شبه شادو كده. هنكمل كمان يعني بالطريقة دي كده. انا شايف اني دلوقتي مثلا قدرت اضيف اضافة معينة للشغل بتاعنا، يبقى التصميم مثلا هيكون بالشكل ده. نقدر بكل بساطة ان احنا نعمل سيلكت ونحدد التكرار بتاعه وبعد كده نبتدي نكرره في اماكن اخرى، مفيش اي مشكلة. طبعا لو عايز انت تضيف بعض الاضافات من عندك، احنا دلوقتي بنعمل تصميم، يعني انا عندي حرية اني اضيف اي اضافات من عندي. انا مش ملتزم بالشكل معين وبشتغل عليه. لو ملتزم بشكل معين تقدر تحط الشكل بتاعك وتبتدي تحركه وتشتغل عليه. دي كانت اول فكرة، هي اني اقدر ارسم دلوقتي بالطريقة دي، اقدر ارسم شكل محدد كتصميم لاقمشة التريكو. يبقى دي كانت طريقة. وزي ما قلنا انا دلوقتي ممكن اعمل سيلكت كده على مساحة معينة كده، بس طبعا لازم تراعي انك تاخد بالك انت قاطع فين بالظبط على الغرز، عشان الغرز هنا رفيعة جدا زي ما احنا شايفين، فطبعا دي هتبقى مشكلة. لو انا اخدت في اماكن مش مظبوطة هتبتدي تعمل لي مشكلة. تقدر ترجع للفيديو اللي فات تشوف استخدامات الجايد وبعد كده ابتدي اعمل السلكشن. لو انا دلوقتي بس بصفة سريعة كده بطريقة سريعة عملت ديفاين باترن كده، وبعدين عملت برضو كنترول ان، خدت نيو فايل وبعدين رحت قلت له اعمل لي شيفت باك سبيس واختار لي هنا باترن. الباترن دي تكون اللي انا مسجلها في الاخير. الشكل يطلع عندي متكرر بالطريقه اللي احنا شايفينها دي بدون اي مشكله اذا كان عندك تكرار. طبعا لو في تنوعات اخرى انا كنت هضيفها هنا عشان في الاخر تطلع بنفس الاشكال اللي احنا كنا بنتكلم عليها من شويه دي. طيب في عندك اشكال تانية كمان، يعني ممكن انا مثلا اعمل شكل زي ده. وطبعا التصميمات الاطفال دي منتشره جدا في مجال التريكو. بكل بساطه برضه ممكن تعمل تصميم زي كده، لكن هات العنصر الاول. شوف معايا ادي برضه في تصميمات كتيره جدا باشكال كتير جدا، لكن انت بس محتاج انك تجيب العنصر يكون مرسوم عندك وتبتدي تشتغل عليه. فهقفل دي كده مثلا. تعالوا نعمل كنترول او نشوف كده لو عندي ملف او حاجه ممكن اشتغل عليه. يعني لو شفت الملف اللي احنا اشتغلنا عليه اكتر من مره اللي كان فيه الدوب دوت. طيب هعمل ايه؟ هاخد ده واروح بيه عند دي ونحط لير جديده. خلاص نريح دماغنا.
شيفت باك سبيس الباترن بتاعتي اللي هي اللي انا بشتغل عليها من الاول اهي، انا نزلتها مره تانية. خليها بس مالتيبلاي عشان تشوف منها، مش لازم يعني تبقى مالتيبلاي، لكن خلينا نشتغل بنفس الكيفيه اهي. هنرجعها نورمال، هقفل اللاير دي وارجع عند اللاير دي. هبتدي هنا اعمل سيلكت، اخد الماجيك واند وانا شايل الكونتيجوس هدوس كليك. اذا هو كده حدد كل مساحات اللون اللي بنفس الدرجه اللي موجوده في الصوره بتاعتي. ارجع تاني هنا واقف عند دي، وبعدين وانا واقف فوق كده هبتدي اقول له والله بالماجيك واند برضو، وانت ماسك الماجيك واند وانا عامل نيو سيلكشن، دوس على الت وانا اروح اعمل ايه، هضغط كليك عند اللون الاسود كده. هو دلوقتي اللي عمله انه شال او عمل دي سيلكت للون الاسود اللي موجود. طيب بكل بساطه برضو روح على سيلكت، ومن سيلكت خد منها جروب، ولما تاخد منها جروب تقدر دلوقتي تعمل ايه، تعمل كنترول باك سبيس، لكن قول له انا عايز اعمل فيل بلون الفور جراوند اللي احنا كنا لسه واخدينه بالاي دروبر، وقول له اوكي. تعالوا نصغر كده، ده اول لون واكبر مساحه تقريبا بدات تترسم معانا. طيب خلينا نقفل ده تاني، نرجع هنا تاني، وبعدين ناخد اللون اللي بعده، وليكن مثلا اللون ده. اللون متحدد معايا بكل بساطه. هرجع تاني على اللاير بتاعتنا، هتارجت اللاير اللي فيها الباتن، هكبر. بعد كده برضو باستخدام الماجيك واند ونيو سيلكشن هدوس على الت عشان يعمل سبتراكت فروم سيلكشن، واختار اللون الاسود كده. اللون الاسود كله اتشال. هرجع تاني على سيلكت واقول له جروب، ومن جروب هنرجع بس هنا كده، هاخد اللون ده احدده بس مجرد باخد اللون. هنرجع تاني هنا وانا عامل السيلكت اللي انا عامله ده، هبتدي اقول له اديني فيل ويز الفور جراوند بتاعنا. اوكي اتملى اللون بتاعي. تعالوا نصغر كده ماشي، لكن احنا خدنا لون خطأ. معلش تعالوا ناخد اللون التاني اللي هو اللون الاول. المفروض انا باخد اللون ده، المفروض اني اخد اللون اللي هنا ده اهو. نرجع تاني هنا، وبعد كده هعمل فيل بالفور جراوند تلون عندي الجزء بتاعي. طيب هنرجع تاني نكمل. شوف انا فاضل لي ايه من الالوان، فاضل لي اللون ده كمان. هدوس كليك كنترول زد تارجت اللاير، هدوس كليك هنا كده اتحدد اللون ده معايا. هرجع تاني هنا، خلينا قبل ما نقفل اللون ناخد درجه اللون بتاعتي. ادي درجه اللون اهي معايا. طيب هرجع تاني اقف هنا والغي ده، وانا واقف عامل السلكشن ده زي ما قلت لحضراتكم برضو. انا هكبر واروح في وسط السلكشن، اروح عند اللون الاسود بتاعنا هنا كده، ابتدي ادوس على الت وادوس على اللون الاسود، وبعد كده ادوس تاني على سيلكت، وبعد كده اعمل جروب. بدا ينشر لي التحديد بتاعي على المساحات الخاصه بالغرز. هنعمل دلوقتي فيل ويز الفور جراوند، شيفت باك سبيس وايه فيل بالفور جراوند كلر، وادوس انتر. انا كده لونت باللون بتاعنا ده. كنترول دي كده خلصت. انا فاضل لي اهم لون فيهم اللي هو لون التحديد. هدوس على لون التحديد، اتارجت اللاير اهي، وبعدين اخد اللون بتاعي من هنا اهو. حددت لون الفور جراوند بتاعي. هرجع تاني عند اللاير اللي فوق اللي فيها التكتشر بتاعنا او الغرز بتاعتنا، وانا واقف عليها هبتدي اكبر، وبعد ما اكبر هاخد الماجيك واند وادوس على الت وادوس كليك هنا. تحدد عندي المساحات الخاصه بالغرز. عملنا دلوقتي سيلكت، وبعد كده هعمل جرو كده اتحددت المساحات. هبتدي وانا واقف هنا كده هعمل فيل برضو بالفور جراوند بتاعي، انتر كنترول دي. تعالوا نصغر ونشوف ايه النتيجه. النتيجه زي ما احنا شايفين كده. اعتقد ان النتيجه مرضيه جدا، رائعه. زي ما احنا شايفين الشكل بتاعي جميل جدا، لكن برضو هحتاج اني اراجع تاني خاصه على الاوتلاين. حاول تراجع تاني موضوع الغرز بتاعتك. يعني وانا دلوقتي ماسك اللون بتاع الاوتلاين ده، هبتدي اجيب البنت باكت تول وابتدي احاول اخد الغرزه بتاعتي بطريقه صحيحه كده. الغرزه دي اصبحت طريقه صحيحه مرسومه صحيحه. هنا كمان اهو. طيب دي محتاجه تكمل، هنا محتاج يكمل. الطريقه دي ببتدي اعدي على كل المساحات اللي موجوده عندي. لازم اكمل ده كده، اكمل هنا كمان كل المساحات اللي هي قد تكون مش منضبطه بحاول انا اظبطها بالطريقه دي. طبعا كل اللي موجود معايا هنا لازم طبعا هراجع عليه. يبقى كده احنا الى حد ما بنحاول نظبط الشغل بتاعنا كله. طبعا هنا كده في بعض المشاكل زي ما احنا شايفين لازم نحلها. انا بس لما هظبط طبعا المساحات الخاصه باللون اللي هو لون التحديد ده هتظبط كتير معايا، وبعد كده هبقى ابص على المساحات التانية. ناخد اللون ده ابتدي يعكس عادي مفيش اي مشكله. مثلا كده بشوف كل الحاجات اللي عندي اللي ممكن تتظبط. هدوس على الت واخد ده ابتدي اعمل كده، هنعمل كده. هنا ده طبعا مفيش فيه اي مشاكل. ده طبعا فيه مشكله كبيره احنا شايفين طبعا واضح، لكن بحاول طبعا اظبطه قدر الامكان مفيش اي مشكله خالص. وهكذا نظبط كل المساحات دي نحاول نظبطها. يعني بنفس الطريقه كده احنا ممكن نبتدي نمر على كل الاجزاء اللي موجوده عندنا.
ونراجع كل جزء فيها ونبتدي نظبط الاشكال بتاعتنا بحيث انها تطلع في الاخير النتيجة عندنا مظبوطة. دي كانت الفكرة بصفة عامة، مش عايز اطول عليكم اكتر من كده في الفيديو. هنشوف مع بعض بعدين افكار تانية وجديدة في فيديوهات اخرى. يا ريت نطبق الافكار اللي احنا بنتكلم عليها دي اول باول، ولو في اي سؤال عند حضراتكم انا موجود اقدر اجاوب عليه. في النهاية أتمنى تكون المعلومات كانت سهلة وبسيطة والفكرة بقت واضحة بكل بساطة. زي ما حضراتكم شفتوا خطوات معدودة نقدر نطلع تصميم يصلح لطباعة أقمشة التريكو باستخدام برنامج الفوتوشوب. أأكد عليكم قبل ما نمشي لازم نشترك في القناة ونفعل زر الجرس، ولو عجبكم الفيديو يا ريت نعمل لايك. وبرضه بفكركم تاني لو عندك أي سؤال انزل اكتبه في التعليقات، وفي أقرب فرصة أكيد أنا هرد عليك. ويا ريت انتظروني في فيديوهات قادمة بإذن الله، وأشكركم جميعا وأترككم في حفظ الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.